وأنا كان السؤال أنه قال نفخ فيه القانتين، وكانت من القانتين، لماذا لم يقل من القانتات؟ نعم. أولا في القرآن، يعني أولا عموم العرب وفي القرآن عموم العرب يغلبون الذكور على الإناث، أولا كحكم عام، يعني حكم عام، والقرآن كذلك عندما يذكر المسلمين أو المؤمنين أو شيء يقصد به العموم. نعم. يعني هو لا يعني يأتي إلى جماعة الإناث إلا إذا كان هنالك أمر يخص الإناث. يعني مثل امرأة لوط وكانت من الغابرين. نعم. قدرناها من الغابرين. فإذا الحكم العام في اللغة أنها عندما يذكر يعني جماعة الذكور يقصد به العموم، هذا أولا. هذا نعم. الأمر الآخر الحقيقة هم يعني هاي يفسروها تفسيرين، يعني إضافة إلى التغليب الذي هو العام. يعني وكانت من القانتين، يذكرون يعني نسلها آبائها من القانتين، يعني هي من سلسلة الجذور، من سلسلة آباء قانتين، فيكون لها عند ذلك أمدح. هذا أمر. والأمر الآخر أيضا هنالك سبب آخر، أن الذين كملوا من الرجال كثير، ليس مثل النساء، وهم أعلى من النساء، لأن فيهم الرسل وأولي العزم يعني الأنبياء، فهم الذين كملوا من الرجال كثير وأعلى. فقال وكان من القانتين، يعني مع الجماعة الذين هم أعلى. لو قال من القانتات لا، لم تكن بتلك المنزلة، فمدحها يعني بآبائها ومدحها بجماعة الذكور والتغليب أيضا. من كل النواحي هي أولى. هذا أمدح أيضا يعني. ولكن مثلا دكتور فاضل يحضرنا في سورة يوسف مثلا، وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز، قال وقال في سورة النساء لنساء سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ومن يقنط منكن لله وتعمل صالحا. هل هذا أيضا على التغليب بواقع السياق الوارد فيه، أم أنه كما يقال أن الجمع الذي ليس له مفرد من نوعه يجوز معاملته معاملة المذكر والمؤنث؟ هو هذا حكم آخر. هذا حكم آخر. نعم. لكن على السريع أذكر لك يعني في جماعة التكسير، هو طبعا من الحكم يجوز، لكن عندما نقول قال نسوة، التذكير يدل على القلة والتأنيث يدل على الكثرة، ولذلك قالت الأعراب آمنا. نعم. بينما قال وقال نسوة في المدينة، قلة. قالت الأعراب هذا كثير. ولذلك لاحظ يعني إذا فتشت في القرآن جاءتهم رسلهم أو جاءهم الرسل. نعم. تلاحظ دائما جاءتهم أكثر، يعني هم المجتمعات أكثر. سليم. قل قد جاءكم رسل من قبل بالبينات، الذين قالوا إن الله إلينا أن لا نؤمن إلا برسول يأتي حتى يأتينا بقربان تأكله النار أو هالشكل بالآية. عهد إلينا أن لا نؤمن برسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم؟ قال جاءكم، يعني مجموعة قليلة. جاءتكم. بينما جاءتهم الرسل ويذكرها في الآخرة لما يقرر الناس المعذبين، قد جاءتكم رسل، يذكرها جاءتكم بالتذكير هذا. فإذا التذكير والتأنيث لحكم آخر، هذا قرره الفراء في كتاب معاني القرآن. حكم